السلام عليكم. في إطار هذه الجلسة المنظمة من طرف التنسيق الوطني للدفاع عن حقوق ضحايا الوداديات ومافيا العقار، يأتي هذا النقاش لتسليط الضوء على المعاناة اللي كيعانيوها جميع المنخرطين داخل الوداديات بالمغرب، والجشع مع الجشع ديال المسيرين او الممثلين القانونيين والمكاتب ديال الوداديات اللي كيتصرفوا في اموال طائله ديال المنخرطين ولا حسيب ولا رقيب، خاصه انه مع انعدام الجمعات العامه التي من حقها انها تحاسب او تطالع على الماليه وتقارير الادب، التقارير الماليه والتقارير الادبيه ديال هذه الوداديات. كنرفعوا واحد الصوت ديالنا لكي الجهات المسؤوله انه تعاود تنظر في التشريعات الخاصه بهذه المنظمه لهذه الوداديات. فيما يتعلق بوداديه السطات السكنيه، حيث اننا واحد المجموعه المنخرطين 140 واحد نعاني في صمت منذ مده ديال ما يزيد عن 34 سنه مع مكتب ودادية السطات الذي تقريبا فقد شرعيته ويتخذ القرارات الانفرادية بدون الرجوع للجمعات العامة. نطالب فقط باستخراج الرسوم العقارية ديال الودادية ديال الشقق ديالنا وتصفية العقار من الحجوزات، لأنه هذه الحجوزات دارت على العقار الودادية، وذلك نظرا لسوء التدبير المالي والإداري لهذه الودادية، خاصة أن نصبت عديد من الحجوزات، وخاصة بعد هدم طابق ثالث الذي بني بطريقة ما غنقولش غير قانونيه، لانه السيد الرئيس حصل على واحد الرخصه ديال البناء سنه 2021 من طرف السلطه المكلفه بطريقه لا نعرف ما معروفاش كيفاش، لانه خاصه بانه الوداديه او العقار بني على اصل سفلي زائد طابقين، والبنيه التحتيه ديالو مصممه على انها سفلي طابقين، ونصادف بانه بدا كيبني فوق رؤوسنا الطابق الثالث، ومما هدد الحياه ديال العدد من المنخرطين لولا تدخل السلطه المحليه التي ارتأت انها تهدم ذاك الطابق الثالث. المطالبه ديالنا وهو اولا تحريك المساطر القضائيه التي تطول الزمن يطول فيها. نطالب السيد وكيل جلاله الملك بتحريك بفتح تحقيق في هذه الخروقات، وكنظن بان هناك شكايات عديده في هذا المجال، بغينا تلقى المسار ديالها الطبيعي. واطلب من هذا المنبر ان الاخوان المنخرطين يتحدوا في صف واحد باش ان شاء الله نلقاو حلول لهذه الوداديه ونخرجوا لبر الامان. وشكرا.